السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo ديال اليوم. كما شفتوا البنات، اليوم تقدينا التقضيه في الصراحة ديال رمضان. راكم عرفتوا رمضان دابا تبارك الله ما بقى ليه والو، ما بقى لرمضان والو، يعني شي سيمانه، قل من السيمانة اللي بقات. الله يجيبو بالصحة والسلامة يا ربي والرزاق علينا وعلى المسلمين اجمعين. كما شفتوا البنات، اليوم التقضيه ديالي تقديت الصراحة كلشي. هذه اللحم كما كتشوفوا معايا، تقدينا حنا بصراحة اللحم والدجاج ديال اللي غيديو لينا الشهر ديال رمضان كامل. هذه اللحم كما كتشوفوا معايا، انا غادي نحل معكم هذا اللحم. الحمد لله راه اللحم رخاص بعدا، اللحم راه رخاص ما بقاتش غالية كما كتعرفوا. الحمد لله راه ولات دابا غير 65 درهم. هانتوما كتشوفوا والله الا اللحيمه غلميه زوينة وزوينه بزاف كما كتشوفوا تبارك الله. انا غادي نصورها معكم، غادي نحطها زعما ملي غنفرقها ليكات غادي ندير اللحيمه غلميه كما كتشوفوا البنات. هذا الدجاج ديالنا، خديت هنا واحد ثلاثة دجاجات كما كتشوفوا معايا. غادي نوريكم، كما كتشوفوا عندي انايا حيت البنات كنقول ليه حيد ليا ليهم الجلدة وكيفصلهم ليا على 8. هادو جوج دجاجات حيد ليهم الجلدة وفصلهم ليا على 8 كما كتشوفوا معايا. نتوما كتشوفوا، وهذا قلت ليه خليه ليا صايم، هذا كنخليه صايم واحد، خليته صايم كما كتشوفوا معايا البنات. هذه هي التقضيه ديال اليوم صافي. وهادو قشيوشات ديالهم الكبادي وداكشي والجنيصاص. المهم حتى نخويهم في البانيو وغادي نوريكم صافي البنات. وهذه الخضرة ديالنا كما كتشوفوا، هذا الربيع هو، وهذه الخضرة ديالنا البطاطا والبصله وداكشي، خلاص راه كلشي عارف الخضرة صافي البنات. وهادو ال dessert ديالنا، هادو مليويات، الصراحة شرينا مليويات صافي. هذا شي بسكوي، هذا ال dessert ديالنا البنات كما كتشوفوا، التفاح وبنان. واخا ال dessert راه باقي غالي بصراحة وغالي بزاف، ال dessert مازال ما هبطش، مازال 300 260 كما عرفتوا معايا. وخليكم معايا البنات بما نقاد هذا الشيء ونرتب كل حاجة بلاصتها ونرجع معكم باش نوريكم اللحم ديالنا والدجاج ديالنا ملي غنغسلو وندير ليه الحامض والملحه ويتغسل ويتنظف صافي. من بعد غادي نوريه لكم حتى نغسلو. انا دائما حتى كنغسل الدجاج ديالنا عاد كنرجع نوريه لكم ونوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. خليكم معايا، انا دائما معاكم. معايا البنات دابا التقضيه ديالنا اليوم اللحم. حنا خدينا دابا اللحم اللي غيكفينا لرمضان ان شاء الله، واحد 3 كيلو ديال اللحم، هذه 3 كيلو ونص تقريبا. قلنا البنات تشهينا نديرو العيد الكبير صراحة الله. ها حنا البنات قطعنا هذه درناها، غنصايبوها دابا قطيبات، غنشويوها ناكلوها كما كتشوفوا معايا. وهذه غادي نقادها في الميكات هي والميكات ديال الدجاج، وغادي نخشيها في الفريكو باش غادي يكفيونا رمضان ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا البنات دابا عندي ندير هنايا الكمون كما كتشوفوا معايا. هاد اللحيمه غلميه زوينة وزوينه بزاف، خدينا تقريبا الرجله الاخرى ديال الغلمي كلها صافي البنات. كما كتشوفوا معايا هادو هما القطيبات اللي غنصايبو اليوم ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا درت هنايا الكمون، كما كتعرفوا البنات الكمون كيجي مواتي بزاف مع الشوا. وهنا البنات غندير البزار، البزار على حسب الذوق، يعني البزار كما كتشوفوا معايا صافي البنات. وغادي ندير الملحة ديالنا كما كتشوفوا معايا، الملحة ديالنا بحال هكا صافي البنات. وغادي نخلط هاد القطيبات ديالنا، غنخلطهم بما يتلبى ليا هادشي مزيان، ندخل فيهم هاد الكمون والبزار والملحه. والله الا توحشنا البنات الشوا ديال العيد صراحة الله، رجات الله الحمد لله. اللحم دابا راه نقص ولا غير 65 درهم. ايوا كما عرفتوا البنات ناكلو ونشربو ورجات الله، الله يدومها علينا نعمه يا ربي ويحفظها من الزوال، الله يعطينا من خيراته ومن فضله. صافي البنات كما كتشوفوا معايا المجمر ديالنا راه كيشعل، شعلنا المجمر راه كيشعل صافي البنات. هادو هما القطيبات ديالنا. دابا البنات غادي نبدا نعمر في القطبان بحال هكا صافي البنات. غادي نبدا نزلق في القطبان. درنا اليوم الجو ديال العيد، والله الا درنا الجو ديال العيد الكبير. ايوا البنات خليكم معايا، انا دائما معاكم بما نزلق هاد القطبان ديالنا كاملين وغادي نديروهم فوق المجمر. ايوا تنعاود نرجع معاكم، تنزلق القطبان ديالنا كاملين ونرجع معاكم. خليكم معايا، انا دائما معاكم. العافية وداكشي ديال المجمر. كما كتشوفوا معايا البنات دابا هما القطيبات ديالنا كيتشواو، هانتوما كتشوفوا معايا هما كيتشواو. ايوا بصحتنا اليوم عشانا انا وبنتي، بصحة وراحة عشانا، دايرين غير هاد القطيبات للعشاء. هانتوما كتشوفوا البنات، والحمد لله بعدا اللحم راه نقص ولا 65 درهم. غلميه كما عرفتوا البنات، غلميه هي المذاق الصراحة، هي البنه. كنشريو حنا البقريه ما كتجيناش زوينة بحال الغلميه. انا بنتي ما كتبغيش ليا كاع البقريه، كنشري اغلبية الغلميه. تقديت التقديه بصراحة ديال رمضان بالنسبة للحم والدجاج، اي خرجني رمضان غيبقى غير الكفتة هكا، حيت راكم عرفتوا يوميا خصنا باش نعمرو يوميا بيتزا بالكفته، ولا نديرو هكايا مثلا بسيطلات ولا اي حاجة كما عرفتوا معايا البنات. اي والله يعطينا من خيراته ومن فضله، والله يرزقنا بالصحة والسلامة يا ربي العالمين، ويدوز علينا رمضان بالخير والصحة والسلامة والرزاق علينا وعلى الامة المسلمة كاملة يا ربي العالمين. صافي كما كتشوفوا معايا هما القطيبات ديالنا طايبين، نتوما كتشوفوا معايا. صافي البنات هادو هما القطيبات ديالنا، هذا هو العشاء ديالنا. ما عنديش الحجبيله طاحت، خليها طيح ماشي مشكل البنات. صافي البنات هذا تنديروه في الميكاس وما والدجاج. بسم الله عليك، ما تخافيش مجمر، ما تخافيش ما تخافيش. ايه كما شفتوا معايا البنات دابا انا غسلت الدجاج ديالي كما كتشوفوا. هاد الدجاجة هذه خليتها هكا صاينه، هذه خليتها كما كتشوفوا معايا هكا، غسلت هادشي بالملحه والحامض. هذه خليتها صاينه كما كتشوفوا معايا، غادي نطيبوها ان شاء الله هكا صاينه ونشاركها معاكم. وهادو كما كتشوفوا معايا هو الدجاج ديالنا غسلته بالحامض والملحه مزيان. دابا خليكم معايا غادي نديرو في الميكاس باش نخشيه في الفريغو. خليكم معايا انا دائما معاكم، تنديرو في الميكاس ونقادو ونرجع معاكم. صافي البنات كما كتشوفوا معايا هو الفريكو ديالي، هو الدجاج ديالي قديتو. هذا هي الدجاجة اللي خلينا صاينه حتى نطيبوها شي نهار ان شاء الله. هادو هما الدجاج ديالي اللي قطعتهم هكا، داك جوج دجاجات قسمتهم على 8، يعني كل وحده كنقسمها على 8 باش كيجيوني طريفات صغارين كما كتشوفوا. هذا هو الفريكو ديالي ديال اليوم. دابا رمضان كما عرفتوا ما بقى ليه والو ان شاء الله. ايوا هادو هما اللحيمات اللي تقدينا اليوم ديال الغلمي كما عرفتوا البنات. ديال الغلمي في الصراحة هي اللي كتجي بنينه، ها هي راه درتها في الفريكو، ها هي راه بدات كتثلج، هي بدات كتجمد كما كتشوفوا معايا. هادو هما اللحيمات ديالنا هانتوما كتشوفوا. ايوا هادو ان شاء الله باش غادي ندوزو رمضان ان شاء الله باذن الله يا ربي الحبيب. الله يدوزو علينا بالصحة والسلامة والرزاق يا ربي، وطول العمر والتيسير ان شاء الله. والصحة اهم حاجة يا البنات، هي الصحة، حيت الصحة هي كل شيء. وانا دائما كنشارك معكم الفريغو ديالي. ايوا هذا هو التقضيه ديال اليوم كما شفتوا معايا. ايوا بسلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. هذه هي التقضيه ديال اليوم، وبسلام عليكم البنات حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.